جيبها خاوية كيما راك. اقعد ال numéro غير هو ما تعيطيليش يا العدوة. هيا قاع صبر صبر صبر، والله ما كنت واعي. ما كورنيش. عاود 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 عاود. تما تما عشقت فيا انا قاع تما ولا سفايسي انا يا خيانة. هيا اللي يبغي بابا تاعي يرقص بالصاروخ كل يوم طاير. هيا قاع 20 سنة وانا غبر. هيا قاع ال numéro غير هو، ما تعيطيليش يا العلوة. والله ما كنت واعي، كنت حسبك كنت ساعي. هيا عاود شغلو عاود عاود. ال numéro غير هو، ما تعيطيليش يا العلوة. والله ما كنت واعي، كنت حسبك كنت ساعي. هيا روح صاحبي. ويا لا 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 لا. هيا قاع قاع يا يحيى ربك وشاليلو يا ولد حومتي الشريك دعوة ديالي. هيا قاع سبور، عاودها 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 قاع خاوية خاوية. الصاروخ ولا ما يطيرنيش. هيا قاع خوكم صغير خلوني نعيش. سمع قاع يلا ما تجو في يدي. هيا قاع نسمح فيك سموني عادي. ال numéro غير هو، ما تعيطيليش يا العلوة. والله ما كنت واعي، كنت حسبك كنت ساعي. جمال وحدك وحدك وحدك، عدى روحك ورا خلي سيدي لوحده اخرى. مهدي يحيى مهدي خويا. يا ساس يا خويا خويا قاع قاع معايا قاع معايا قاع معايا قاع قاع معايا. صور غني ولا ما غنوش. سمع قال لي جواش خويا علينا ويحيى قاع قال لي نبوس عليهم قاع انا. يا ساسه اسمعني اسمعني. هيا قاع كيما راك كيما راك دوس تبعني برك. هيا قاع تبعنا يو يا وانت تجيداتي. هيا قاع صفك صفك يو يا صاحبي رعوبة. يو يا جيبوا لي عشوبة. هيا اسمع ارجع يا راني بس حلايا توحشتانا كل يوم السهرات كل خطرة وين بات صدوا عليا الشيلات كل يوم الرودي بويات. هيا نعاودوها كان السهل ما بقاش اللي يرفدني كاع ولاو يبغوا دراهما والله ماني فاهمة. هيا وشام عوم ولدي عوم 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 عبدو خويا. يا ويا كي ولات حياتي. هيا قاعد تبع يا ويا سهري رعوبة. هيا حبابي قاع يا ويا جيبولي قرعة شوبة ويساولي سيفو خويا. تحية صاحبي نبوس عليه ساموراي خويا مامي وجدي كاع سيما. يا حي هذيك هي. هيا سيما ويا حي يا حي يا حي. ساس كيما راك ميمينا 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 ساس ساس. هيا سيما ساس خاوية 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 خاوية. عبد القادر هيا قاعد ساس قاعد معايا. توحشتيني ما تكلمي يا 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 عندي لي ما تصريش يا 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 مدة ما تلاقيناش يا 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 ما تشاوفناش. هيا قاعد نسيتوها كاع. توحشتيني ما تكذبيش، يا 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 عقلي ما تصدقيش، يا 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 مدة ما تلاقيناش، يا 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 ما تشوفناش يا كاع. توحشها بريمو بدي كوفي. نسيتها معليش، بدلوها بدلوها، نسيتها انا، نسيتها كاع، انا مقول انا مقول. صحيح صحيح صحيح، نسيتها ما غنيهاش انا، غنيت تاعي برك. اش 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 اي كاع كاع سيبا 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 كاع كاع سبقوا كاع. اش هيا ويا نخطي السهلة بالفومه كي تجي في الصح والله ما نجمع، ويلاتي جاتك عادي تنساي، يا انا مازال في عروقي تتمشاي، كي راني نوض الصباح نقولهم ولا تحيس وين راح. كاع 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 هذه وحده سيف، هذه وحده راك صاحبي، قال لي عندنا البيج بوس بونص صاحبي، راح بونص السياس خويا، الله يديك صراح. هيا كاع سياسة هاري بيبيلر الياس المروكي قال لك نروح نشوفوك سياس. الياس المروكي خويا تحية شباب سياس، ما دير والو ما دير والو، ربي يعطيك الصراح خويا حمزة من حبس قالي مهدي خويا يا ويحيى نونويا دريس المروكي قالي وعزة صاحبي هذا صامي قال لي مع جمال خويا يا قاع يا جمال جمال سيس يا معايا سيس تخيل تبغى يا قاع. نقول لك حاجة يا قاع تبع عليك نقول لك حاجة يا قاع، نقول لك حاجة تبع تبع، نقول لك حاجة الفوق اللي بيدوم تسوجيك اليوم تتفكريها درسك وتقولي شخص نسيت. نقول لك حاجة يا قاع، نقول لك حاجة، قولها ولا ما نقولهاش، نقول لك حاجة الفوق اللي بيدوم تتزوجك اليوم تتفكريها درسك والعيشة بعد شبكة كاع، قولها ولا ما نقولهاش. ساس يا شيها يا شيها يا شيها نسبتيها في قلبي قطعها بالخطبة، شديت فيك بالعشرة زيت النكر العشرة، أي عوم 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 شوف السريزة عوم هذيك هي ويسيبوني اللوزة واللوزة عصام وريش. تحية كاع الجوق، تحية لبيسون صاحبي كاع، هيا سيما كاع، هيا نعاودوها نعاودوها كاع. نقول لك حاجة عمر صاحبي كاع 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 كاع، نقول لك حاجة تبع، نقول لك حاجة حراش الغنوم تتزوجك اليوم تتفكريها درسك وتكوني شخص نسيت. هيا merci beaucoup، يعطيكم عبر يشفق على روحتكم كاع، عبر يشفق على روحتكم كاع، والله ça fait plaisir c'est la première fois نجي لولاد فايت. merci beaucoup ويعطيكم الصحة كاع. شوف نزيدكم هذه التالية ونروح سيس.